يا ترى ايش البرامج اللي بتستعملها شركات الالعاب علشان تعطي كمية واقعية كبيرة؟ خليكم معنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. زي ما بنعرف قبل كم من يوم نزلت لعبة سيارات واللي هي فورزا هورايزون 5، والكل تفاجأ بكمية التفاصيل، الجودة الموجود فيها والواقعية الموجود فيها هاي اللعبة. طبعا احنا متعودين عليها، هاي الشركة الاصدار اللي قبل من هورزا هورايزون 4 كانت برضو نفس الشيء، ولكن بفورزا هورايزون 5 يعني كانت الواقعية أكثر، وكانت كمية التفاصيل اللي فيها كثير كبيرة. بس يا ترى ايش هي البرامج اللي بتستعملها هاي الشركة؟ يعني زي ما شفنا يعني كثير واقعية، والبرامج اللي هي بتستعملها هي برنامج الانريل انجن، وهو هذا عبارة عن محرك اظهار واقعي، وبنفس الوقت برنامج لتصميم الالعاب. يعني مثل ما هو في ب 3 دي ماكس، فيري، وعندك كورونا ريندر، فهذا برنامج مختص فقط لتصميم الالعاب. ومميزاته انه هو طبعا مجاني، مش مجاني بالكامل. يعني انت اول ما تيجي بدك تنزل هذا البرنامج بيعطيك رخصتين. الرخصة الأولى اللي هي عبارة عن إنه رخصة الشركات الكبيرة. يعني مثلا أنت إذا بدك تصمم لعبة وبدك تربح من وراء هاي اللعبة، قبل ما تربح منها أو قبل ما تبلش تجيب إلك أرباح، ما بتأخذ منك الشركة ولا إشي. وبعد ما تصير تجيب أرباح مثلا من اللعبة، بلش الشركة نفسها تاخذ فقط 5%. هاي نوع الرخصة الأولى. ونوع الرخصة الثانية اللي هي الكرييترز أو المنتجين أو الطلاب اللي بده يتدرب، مبتدئ، اللي مثلا يعني جديد، ولكنها زي ما حكينا هي مجانية بالكامل. يعني الشركة لما بدك تيجي تنزلها ما بتاخذ منك ولا فلس. وطبعا من مميزات هذا واقعية باللاندسكيب، يعني اللاندسكيب تبعه كثير واقعي. وكمان بنفس الوقت انه انت لما بتشتغل على هذا البرنامج انت بتشتغل وهو مرندر، يعني انت ما في داعي انك تعمل ريندر، لانها هي اصلا وانت شغال عليها بتكون معمولة ريندر، يعني معمول بشكل كامل ريندر. وطبعا في برنامج بينافس كمان هذا الاشي، اللي هو برنامج اللوميون. برنامج اللوميون زي ما حكينا، بس هو برنامج اللوميون زي ما شفنا يعني هو برنامج إظهار فقط لا غير، وإظهار معماري، مش مصمم لألعاب. بينما الأنريل انجن هو برنامج مصمم للألعاب. وطبعا الشيء المقابل لبرنامج اللوميون، في شركة من نفس شركة الأنريل انجن اسمها توين موشن او توين موشن. هي طبعا نفس مبدأ اللوميون، ولكن طبعا يعني في فرق كثير كبير بيناتهم. لانه انا برايي اللوميون اقوى من التوين موشن. يعني هو تقريبا نفس الاشي، ولكن انا برايي اللوميون من ناحية الإظهار أقوى من التوين موشن. ولكن الأنريل إنجن من ناحية إنه قوة اللي بيعطيها بتصميم الألعاب، وبتصميم كمان مش بس ألعاب، يعني كمان تصميم الداخلي. بتقدر تصمم فيه كمان عمارة، أو بتقدر تصمم فيه أي إشي. هو زي ما حكينا هو محرك ريندر، وبنفس الوقت برنامج لتصميم الالعاب. فبالتالي كل الالعاب اللي بتشوف واقعيتها كثير قويه، بدايه هم بيكونوا مصممينها ببرامج ال 3 دي، وبعدين بنقلوها لبرنامج الانريل انجن علشان يعطي الواقعيه. او مثلا كموديلينج، انا بدي موديلينج، فبقوم بعمل الموديلينج باحدى البرامج ال 3 دي، بعدين بنقلها على برنامج الانريل انجن، زي ما شفنا طبعا من اكثر من لعبه من نفس هاي الشركة. وبس هذا كان كل شيء لليوم. يعني إن شاء الله تكون عجبكم الموضوع، عجبتكم الحلقة. يعني زي ما بنلاحظ يعني كثير قوية هاي البرامج، وأنا بتوقع إنه برنامج الأنريل له مستقبل كثير قوي، لأنه زي ما شفنا بفورزا هورايزن 5 كانت كثير قوية. يعني التفاصيل اللي فيها والحركات الفيزيائية اللي فيها كثير قوية. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لنا لايك، شير، سبسكرايب القناة. نشوفكم فيديو جديد. سلام.